فاكر اول ما الموبايل طلع كل الناس طلعت تجري تشتريه رغم ان كان سعره غالي. الفتره اللي جايه الناس هتطلع تجري تشتري بمزاجها شريحه شركه نيورالينك اللي بيديرها ايلون ماسك. ايلون ماسك اعلن ان هيئه الغذاء والدواء العالميه ادته تصريح انه يبدا يركب الشريحه على البشر. طب نرجع تاني للموبايل، هو ايه اللي حصل من خلاله؟ جمع معلومات وتوجيه بهندسه السلوك الاجتماعي لزياده الاستهلاك واداره الوعي وتصدير نظام التفاعل للواجهه. الشريحه دي بقى هتركب في دماغ الانسان ويتم تشبيكها بالوصلات العصبيه في المخ، واللي بيصدروه لنا من فوائدها زي ما تمت التجارب على القرد ده. الاول اتدرب للتحكم في اللعبه من خلال الدراع، وكل ما يكسب ينزلوا له موز. ولما تم تركيب الشريحه بقى يتحكم في اللعبه من خلال التفكير في تحريكها فقط. ومع وجود انترنت الاشياء وارتباطك بهذه الاشياء من تكييف وباب وعربيه ومن خلال الشريحه، هتبقى بس محتاج انك تفكر في دماغك ان اللمبه تنور فهتنور والباب يفتح فهيفتح وتسوق العربيه بالتفكير. هتقول لي طب ما هو حلو اهو. احب اقول لك نبذه عن التخوفات والجانب المظلم من امكانيه التحكم في افكارك وسلوكك وحتى احلامك. هيقدروا يسترجعوها وممكن يتم توجيهك زي ما يحبوا، مش بس جمع معلومات. وترجع تقول القرد لسه بيتنطط ولا بطل تنطيط؟ القرد لسه بيتنطط ولا بطل تنطيط؟